يا ربنا انت عرفنا باننا اقترفنا واننا اصرفنا على رضا اشرفنا فانتوب علينا توبه تغسل كل حوبه وانستر لنا العورات وآمن الروات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع آمين يا ربي أسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نحظى بكل سنه.